الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو بها من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفي جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان، اذهب إليه ولو بحفظك آية فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالوان، مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في 7 الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل واكتبه مشروحا ببعض معاني، راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان، واقرأ بوردك في قيامك بالدجى فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ واشكر لربك واسع السلطان، وانظر إلى الآيات إن الناظر عون لنقش الذكر في الأذهان. واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى حتى يضيء القلب بالقرآن، وعليك بالمتشابهات فإنها عون لحفظ الذكر والتبيان. إن التشابه في القرآن كرامة للحافظ المتدبر اليقظان، وإذا نسيت الحفظ أو كثر الخطأ لا تيأسن فذا من الشيطان. وإذا ختمت فراجعا في 7 متأسيا بنبيك الإنسان، وابرأ من الشرك الخفي وشره واطهر من الأحقاد والأضوان. لا تنتظر أبدا ثناء من أحد أو مأربا إذ كل شيء فاني، سر خاشعا والبس ثيابا طيبا متطيبا بالطيب والريحان، وخذ السواك مع القرنفل في فمك متنظفا لحلاوة القرآن. ودع القبائح والرذائل والمراء لا تغد في الأفعال كالصبيان. ودع القراءة في مكان سيء كمكان أهل الفسق والعصيان. ودع التسول بالقرآن وعش به رجلا كريم الطبع غير جبان. واستغن بالقرآن عن دنيا البشر ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي رتل فأنت المؤمن الرباني. بل أنت خير الناس قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان. يا رب عفوا إن أسأت فإنني
عبد ضعيف يا إلهي فاني، ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي، أنت الكريم وواسع الغفران. نظم الكلام محمد بن أبي الحسن، أكرمه يا ذا الفضل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي، اغفر لهم بشفاعة القرآن. وكذاك كل مرتل ومعلم، أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على النبي محمد، ما مر وقت في الورى وثواني. ثم الصلاة على النبي محمد، ما مر وقت في الورى وثواني.